طير الحب، طير الحب. على بيتي، على بيتي. روح عباس ركض بسرعة وين؟ الحسين صراحة ما يكفني ينقلب بسرعة. روح والله بسرعة. شباب حط بلبل طير الحب هذا، يلا بسرعة بسرعة. هذا شباب هذا طير الحب حط على بيت اخوي. هسه راح اخوي عباس يذب عليه مي ويكذب. الله يشوف يكذب. اقز الباب لا توقع بابا. لا بابا انا حتى ايه لا هسه بس يشوفه يشرب. ايه يلا عباس، يلا عباس. ماي بماي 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 بماي. لانك من جوابك هيك. تانكيات تانكيات ما يقدر. ها؟ هو نايم، شوفه نايم ما يدري. ها كفو كفو. جيبه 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 تعال. والله يلا جيبه تعال. لو جمانه، هاي جمانه بنتي. محمد حداك تحدي. قدام احمد. شو تريد اعطيك اذا كضيت هاي؟ هاي؟ شو تريد؟ ايه هذا الشيش؟ هو ماكو شيء. يلا ده كضه انت و13 بروح اجيب لك اياه. غير اتحداك. لا لا انا ونون انا ونون انا ونون انا ونون 13 برو والله اجيب لك اياه اذا كضيته. يلا يلا. غير انا تحديتك. شو كضي لوت انت؟ اهم شيء شباب فحمات النارجيله، لان انا قاطع النارجيله. شنو قاطع النارجيله؟ قاطع الجقاير. ها طار؟ لا لا هذا كاضي والله. والله دير بالك دير بالك عندكم. طير عباس طير. لا ما طير. لا طيره خطير. عنده طير بها؟ واقف واقف والله شوفه. لا طيره اريد ارباها. وين عرفت انا تي؟ والله احمد شلونه؟ عيونه حمر؟ خوش.